وفي رحلة البحث على أقوى ملاوي في الجمهورية التونسية كاملة لقيت لكم صفة adresse تعمل في حاجة spéciale وجديدة، تبعوا معايا للآخر. نخدم ملاوي من 2002، ملاوي spécial. ايجوا شوفوا ال pâte راهو اللي ياخذ يرجع لنا. يخدم فيها الملاوي اصلية بنت السبيخه نتاع الغناي. مرحبا بكم في باب سويقه عند تاتاكم ناجيه، اسطورة من سمير الترجي. تحط pâte من بعد جبن، تزيد pâte اخرى، نوع اخر نتاع جبن، pâte اخرى ونوع اخر نتاع جبن، و pâte اخرى وقلبه، بعد le gruyère وتزيد pâte وقلبه. وهذه عبارة على كعبه double pâte، خاطر في ال norme نتاعهم الكعبة تتخدم ب double pâte. هذه اخترنا فيها كباب فريت، شوية سلايط وجبن slice، les sauces فرجوا كبرها ما شاء الله، سومها كان 9000. وخذيت زاده كعبه normale pâte واحدة فيها جبن thon jambon وعظم شوية سلايط، وراو هذا اقوى combo سومها 4000. وخلينا ندخلوا في الصحيح، برجولية ال pâte عالمية ملا بنا فيها، وتفرجوا كعبه ال double برجولية مش عادية، وامور بنا الصغيرة المنظمة تغلب. هذه متاع ثلاثة جيعانين على الاخر على الاخر، وفي المجمل يخدموا في خدمة مزيانه برشا، ننصحكم تجربوهم على ضمانتي. هذا هو المحل عند سيف في باب سويقه مقابل النافوره بالضبط كما وضحت لكم، وتنساوش تشجعوني بال like والاشتراك، والسلام عليكم يا احلى ناس.